هذا نداء les clients fidèles ديال اكبر محل l'électroménager في مراكش. محلكم British Équipement جاب لكم الجديد كيف عودكم دائما. اخر ما كاين في الثلج من الحجم الكبير، les réfrigérateurs américains side by side، جبناهم لكم في العديد من الموديلات في des marques différentes. كاين عندنا la marque Samsung، LG، ال Haier، ال Hisense والعديد من الموديلات في des marques différentes. عندنا كذلك محبوبة الجماهير LG Knock Knock والعديد والعديد من الموديلات المتنوعة. في الثلاجة اللي كيكون الثمن ديالها واصل حتى ل 17، 18 او 20 الف درهم، عند British Équipement غادي تلقاوها بالثمن اللي ناقص حتى ل 50% من الثمن الاصلي. فالثلاجات كيف كتشوفوا كيكونوا jamais utilisés، كيكونوا فيهم غير les retouches، وكاينين des modèles اللي ما فيهمش حتى les retouches. وما نساوش انه اي article خديتوه من British Équipement كنعطيوكم عليه عام ديال الضمان مباشرة من المحل. فناس مراكش كيف ديما استغلوا الفرصه، زورونا في المحلات ديالنا، محلات التجهيزات المنزلية البريطانيه، في المحل الاول اللي كيتواجد في عين زوار وراء la maison Honda، والمحل الثاني اللي كيتواجد في سوق 1 حدا مدرسه الخلد. اما بالنسبة لخدمة التوصيل فهي متاحة لجميع مدن المغرب. مرحبا.